بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما لا نعلم وزدنا علما يا الله. إطلالتي الأولى عليكم من خلف الميكروفون في مختبري الصغير. الساعة الآن تشير إلى 3 صباحا بتوقيت أمستردام، والساعة 4 تقريبا بتوقيت مكة المكرمة. طبعا هدوء تام يخيم على المنطقة السكنية التي أعيش بها، وهي عبارة عن حديقة كبيرة من الزهور المتنوعة والمتجددة، والتي تبدأ مع نهاية آخر أيام فصل الشتاء وتنتهي مع بداية خريف جديد. حبيت أطل عليكم وأشكر جميع الأصدقاء اللي راسلوني عن طريق إيميل القناة وطلبوا إكمال الدورة التي بدأت بها قبل شهرين تقريبا، وأستسمحكم عذرا في انقطاع هذه الفترة بسبب المشاغل. راح أبدأ في بداية الأمر الإجابة على سؤال مهم يراود الكثير من الأشخاص الذين يحاولون في بداية الأمر تعلم هذا الفن أو هذه الصنعة بشكل عام. هل أنا بحاجة إلى درجة علمية في الكيمياء حتى أستطيع أن أبحر أو أستطيع أن أتقن هذا الفن، فن تصميم وصناعة العطور؟ بلا شك أصبح العلم متاح للجميع، وليس حكر على أي شخص أو حكر على أي مدرسة موجودة حول العالم. بالإضافة إلى أن تصميم العطور هو عبارة عن فن بالدرجة الأولى، أكثر من أنه يرتكز على تفاصيل معقدة في الكيمياء، لنقل الكيمياء العضوية. فالشخص المتخصص بالكيمياء العضوية ما هو إلا شخص يسعى إلى تصميم وابتكار وصنع جزيء عطري نستخدمه نحن كفنانين أو كمصممين في صناعة عطر جديد مميز. المعلومات التي نحتاجها في الكيمياء العضوية والتي يجب أن نلم بها بالدرجة الأولى هي معلومات تكاد تكون سطحية وليست معقدة، مجموعة من الخصائص أو المميزات التي تميز كل جزيء عطري عن آخر، المسميات للجزيئات العطرية، سبب التسميات. أيضا لابد لنا من تمييز أو معرفة العناصر أو الجزيئات العطرية التي تتكون منها الزيوت الأساسية التي يطلق عليها الإسنشال أويلز. في نهاية هذا الفيديو لا يسعني إلا أن أذكر لكم قصة حدثت مع العطار العالمي المعروف الماستر بيرفيومر ألبرتو مورياس. ذهب ألبرتو مورياس عندما كان في 21 من عمره إلى السيد فيرمينيتش وطلب منه أن يصبح عطارا. كان جوابه أن هذا أمر مستحيل، باعتبار أنه ليس لديك أي خبرة في صناعة العطور، بالإضافة أنك لا تحمل أي درجة علمية في مجال الكيمياء. لكن منحه فرصة المحاولة، وها هو ألبرتو مورياس، وهو الآن ما عليه من شهرة وإنتاج غزير وجوائز عالمية. والشاهد من هذه القصة حقيقة هو أنك طالما كنت تسعى إلى تحقيق حلم لا تلتفت إلى المحبطين، تصبحون على ما تتمنون. ولنا لقاء آخر إن شاء الله.